التحيات التحيات لله لله التحيات لله والصلوات والصلوات والطيبات والطيبات التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى السلام علينا وعلى السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين وعلى عباد الله الصالحين التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله